انا طالع على المقبرة. ما حدا بيطلع من الجامع قبل ما تنحل القصة هون. شو هاد؟ مثل ما سمعت. ما حدا يعمل اي شيء، ما بدنا دم بالجامع. دم؟ ايه نعم، دم. اللي ما بيحترم وعوده يا سيادة العماد حقه رصاصة. نامق، شو عم صير؟ اللي لازم يصير يا أصلان. أنا وأنت بس نطلع على المقبرة، بقية الشباب رح يبقوا هون بالجامع لبعد بكرة. لك انتوا شو عم تحكوا؟ خليني كمل. أنا وأنت بنطلع، وبعد ما بتدفن أبوك مباشرة على سيارتي بجنب الباب بدون ما نلفت أي انتباه. أي حركة غباء رح بدفنك جنبه.